رح أحكي اليوم عن توقعات برج الجدي. الطاقة العامة لقراءتك عم بتكون مش مرتاحة، عم تسأل، ممكن عم بتخطط، عم بتفكر بالمستقبل بس تعبان، كأنك عم بتحاول تعرف شو ممكن يصير. يعني هون في ببالك كتير خيارات، كتير أفكار، كتير ماضي وحاضر ومستقبل. ممكن عم بتفكر بحياتك من هلأ ل5 سنين، ل7 سنين، ل10 سنين. أحيانا في خوف عندك أو في قلق، كأنك كل ما تخطي خطوة لقدام عم ترجع حالك، عم عفوا عم بتحس حالك عم ترجع لورا. أحيانا عم بتحاول تكون على طبيعتك. طبيعة برج الجدي هي الشخص العملي الطموح اللي بده يتحرك ويشتغل، ما في إشي بوقفه. بس مع هيك أحيانا كتير هاي الطاقة بتغلب عليك، فبتحس حالك مربوط أو في إشي مربك عندك، مش مفهوم، مش واضح. يمكن عم تعمل إشي مش متأكد منه. ممكن البعض عم بشك إذا في إشي رح يزبط معه أو لا، البعض مش متأكد إذا بده يكمل بشيء معين أو لا. بس إذا كان هذا مش أنت الشخص هون، ممكن عم تتعامل مع شخص آخر من برج الجدي، عم يعني بيسبب لك حالة الارتباك الموجودة هون. طبعا بالنسبة لطاقة الأبراج للي بيهتم، هي مش مهم، يعني أنا عم بعطي احتمالات، بس عندي هون طاقة أبراج مائية، هون برج الجدي أو ممكن أي برج ترابي. عندي هاي طاقة الأبراج الترابية، هاي المائية ممكن تكون عم تتعامل مع برج ناري أو هوائي. فتقريبا زي ما حكيت طاقة كل الأبراج موجودة. معظمكم أكيد عم بنقل بالمكان، بالوظيفة، بالعلاقة، بغير مجال، بغير توجهه، في تحول بحياته من إشي لإشي تاني. طبعا فلكيا حركة الكواكب بتأكد هذا الشيء، بس عم تمشي الأمور معك ببطء. يعني في إشي جديد ماديا، في عندك مردود مادي جديد بدأ هذا الشهر عند البعض منكم، أو خليني أحكي معظمكم. ممكن تكون حصلت أو رح تحصل على عرض أو هدية بس عم ترفضه. يعني في إشي عندك هون بين إيديك بتقدر تاخده بس ما بدك، عم تنتظر إشي تاني، عم تنتظر الإشي اللي بالسما لسه أو ما صار واقع. بتصور هذا الشيء منطقي بالنسبة لموضوع التغيير. البعض ما بده اللي عنده واللي عم بيعمله ممكن، فعم يعني عم تتجاهل ممكن شخص أو إشي هون إذا مش عرض معين، عم تتجنب الواقع ممكن. حكيت إنه كرت التغيير، التغيير الإيجابي طبعا، التغيير للأفضل. عم بتكون جاهز لخطوة تانية، خطوة جديدة بحياتك، مرحلة تانية ممكن من تطوير مهاراتك لشي معين، تقدم بشغلك، عم بتورجي إنجازاتك، عم بتكون جاهز لتحدي جديد ممكن لتثبت حالك. هذا الشخص ممكن يعني للبعض صديق أو علاقة صداقة جديدة مفيدة لإلك. يعني طبعا هذا الكلام للبعض إذا كان موضوع الإشي الجديد أو إنك عم بتورجي شغلك أو عم تظهر إنجازاتك مش منطقي بالنسبة لكم، بالذات اللي ما بيشتغلوا، فممكن يكون هذا الشخص صديق بحياتك عم بيفيدك بخبر أو معلومة مهمة بالنسبة لك أو عم بيساعدك. كأنك عم تنتقل من حالة الارتباك والبطء في نمط حياتك لحالة انشغال. يعني في عندي هون كروت الأبراج الترابية، كروت العمل، عم تنتقل ممكن من حالة الكسل لحالة الحماس. في إشارة إنك رح تحصل على إشي كان بدك إياه ببداية الشهر، على الأغلب إشي مادي أو عملي، ممكن لدعم، لمساعدة، لأموال، مساعدة من أحد الأشخاص ممكن، أو ممكن تكون مستقل بعملك. تفتح مشروعك الخاص ممكن، أو تبدأ بداية عملية جديدة. في ناس بتخاف، بتكون خايفة، عم بتحس حالك هيك. ممكن البعض يكون عنده أرق، قلق، حزن، بدك أجوبة لأسئلة، محتار. كمان بشير لهذا الكرت، بشير لممكن للبعض لنسبة قليلة لمشاكل صحية. الأرق واحدة من المشاكل الصحية، أو الصداع، يعني إشي بسبب نفسية، مشاكل صحية بسبب تعب نفسي. فبدكم تديروا بالكم، بدكم ما تكونوا حساسين زيادة عن اللزوم. يعني انت عم بتحس هيك على الرغم من انك الشخص اللي هون المستقر، الذكي، اللي عنده قدرة وطموح عالية، بس هون المشكلة بهذا الكرت زي ما حكيت بمشاعرك، الحساسية الزيادة. مرات بتعلق عند هذا الشيء مع انه انتهى وخلص، بس معقول عند البعض منكم عم بحس انه ممكن يكون هذا الشخص بالعمل او بعلاقة عاطفية او بحياتك الاجتماعية شخص عم بيستغلك، مركز عليك، يعني في علاقة قاسية بينك وبينه. ممكن يكون احد افراد العيلة، شخص اكبر منك بالسن، ممكن يعني خلافه معك بخصوص انه عم بيتحكم فيك احيانا. البعض ممكن بخصوص وجهة نظر او رأي بشيء بعني لك انت، بخصك انت. يعني هو بيعتبرك الشخص اللي مش واضح. هون بده يعرف سرك احيانا، بده يسيطر عليك اكتر. بس انت بدك تمشي ورا حدسك. بس انت شوي شوي يعني وضعك نفسيا ومعنويا، يعني هون التحسن المادي وهون معنويا عم بتكون افضل، عم بيكون عندك ذكاء، يعني عم تملك العلاقات، التقدير، الذكاء، المادة، او بمعنى ادق يعني اذا بدي اختصر مش ناقصك اشي. هذا الكرت ممكن يظهر انك عم تتعامل مع شخص من برج الحوت، كمان هذا كرت برج الحوت، او اي شخص من برج مائي امين على سرك. ممكن، ما بعرف قديش منطقي هذا الكلام بالنسبة للبعض. هذا كرت الأبراج الهوائية عندي هون، إذا عم تتعامل مع جوزاء أو دلو أو ميزان. كمان طاقة الأبراج كلها موجودة. على كل حال الأبراج احتمالات، بس بحب أذكر شو طاقة الأبراج الموجودة عشان إذا بتحبوا تطابقوا بالنسبة للي بصير معكم. هلأ ممكن تكون عم بتفكر بسفر. البعض إذا مش منطقي إنه يسافر فبيكون أخذ قراره بانتظار نتيجة، يعني أنت هون عم تستنى، عم تستنى نتيجة إشي معين، عم تنتظر احتمال، عم تنتظر زي ما حكيت سفر. احتمال كمان يكون تفسيره انك عم بتقوي حالك بالامور الروحانية. فالنصيحة هون انه كمان بدك، لانه في الشخص اللي طاقته سلبية هون، فنصيحة انك حاول تعمل بس ما تحكي، يعني مش شرط تحكي عن كل اشي بتعمله، حاول تكون كتوم. هذا الشخص اللي هون بالعادة كتوم، ال High Priest شخص كتوم، بيحفظ الأسرار وبيعرف الأسرار. فحاول ما تحكي عن الأشياء اللي بتعملها قبل ما تصير، يعني إذا عندك هدف معين حاول ما تحكي عنه أو تحكي شو عم تعمل أو شو عم تشتغل قبل ما تاخد جواب بالنسبة له. فخليني أنتقل للقراءة العاطفية بالنسبة لبرج الجدي. على كل بالنسبة للشخص اللي عم تتعامل معه هون عم بيشير إنه عايش بحاله، عنده جوه الخاص، عنده حياته الخاصة، عم بيشوف حياته زي ما هو بده، مش عم بيعيرك اهتمام، عم بتحسه غامض أحيانا. ممكن تكونوا بعاد عن بعض بالمسافة، ممكن ببلدين مختلفين، ممكن منفصلين وبنفس البلد، ممكن منفصلين وبنفس البيت، بس في بعد بالتواصل. حتى للمتزوجين زي ما حكيت ممكن أحيانا انفصال بس بنفس البيت. يعني أحيانا الأمور ممكن ترجع لطبيعتها، بس زي ما بشير هذا الكرت عندي هون في شيء محير مخبى، عم بتحاول تكتشف شو بعقل هذا الشخص، بس بتحس إنه في غموض، في إشي ما عم بحكي لك إياه، في إشي ما عم تعرفه، مش عم بيكون واضح معك. معقول البعض يفكر بخيانة عند هذا الشخص، معقول في يكون شخص تاني أو أشخاص، لأنه هون يعني مش ثابت هذا الشخص، هون كمان مش ثابت، عم بتطلع على خيارات تانية بحياته. يعني ما في إشي واحد، ما عم بشير كروته، ما عم بتشير لإلك أنت تحديدا، عم بتشير لأشخاص بحياته، أشخاص بعاطفته، أشخاص بعقله. أو إذا مش منطقي هذا الإشي بالنسبة للبعض، فممكن تكون أنت زي ما حكيت، أو بس التركيز أبدا هون مش عليك. لو كنت عم بتعيش معه، لو كان في تواصل بينكم، هذا الشخص مش واضح أبدا معك. هلأ حسب كروتك هون كمان، إذا بدي أحكي عن موضوع أشخاص تانيين، عم بتحس حالك مخدوع أو حاسس إنه هذا الشخص استغلك، أو ممكن عم بتحس إنك ضيعت وقت بالعلاقة. بتصور في منكم كتير تعبان نفسيا وقلقان و يعني متوتر، أو يعني ظهر بالقراءة العامة وهلأ ظهر. فزي ما حكيت السيوف بتشير للأفكار والقلق، وكمان هي طاقة الأبراج الهوائية، الجوزاء، الميزان والدلي. وكأنه هذا الشخص تاركك بنص الطريق. هون العلاقة بتحسها انتهت وما انتهت، برغم سلبية أفكارك تجاهه زي ما بالكرت هاد. بس أحيانا ممكن عم تتذكر وتتخيل قديش كان ممكن تكون العلاقة حلوة لو كملت، بس أنت حاليا هذا الشخص اللي هون بهذا الكرت، أظن هذا الكرت طلع كمان بالقراءة العاطفية لبرج القوس، فما بعرف إذا كنت عم تتعامل مع برج القوس لأنه هذا الكرت بيشير للأبراج النارية كمان. بس بكل الأحوال هذا أنت بالقراءة هون، يعني أنت مش حتخرب حياتك بدونه، ما عدت محتاجه أو ما عدت عاطفي أو قلقان أو حزين زي الشخص لو كان هذا الإشي موجود، بس بصورة أخف، لأنك عم ترجع تستعيد ثقتك بحالك، عم ترجع ملك نفسك وكأنك مش محتاجه بحياتك. عم تستوعب وتوصل لنتيجة، تستنتج إنه أنت أفضل بدونه ممكن. واحتمال البعض علاقته ببرج ناري، علاقة جديدة عنده ببرج ناري، أسد، قوس أو حمل، تكون خلته بالطريقة هاي، يحس بالطريقة هاي، احتمال. فما بعرف قديش هذا الحكي مطابق بالنسبة لكم. إذا بدي آجي لطاقة الأبراج الموجودة، هذا كرت برج الحوت والسرطان والعقرب، ممكن بشير لحدا من الأبراج المائية، أبراج نارية، وهون الأبراج الهوائية. احتمال تكون عم تتعامل مع برج ترابي زيك. على كل زي ما حكيت احتمالية الأبراج مش يعني متفاوتة، بس بحب أذكر شو طاقة الأبراج الموجودة. هلأ بالنسبة للكروت اللي هون، عندك يعني عندك حب بالنسبة لهذا الشخص، في شخص صادق، في شخص بحب، وفي شخص بلف وبدور، أو يعني في بحياته حدا تاني رايح لإشي تاني. يعني ال woman card هون مش عم بشير لسيدة بقدر ما بشير، يعني هون بالنسبة لهاي الكروت بيعطيك صفات السيدة اللي عم بتروح بتشوف أكتر من خيار، بتشوف حياتها مش اللعوب زي ما بيحكوا، يعني اللي مش ثابت على إشي، الشخص اللي مش ثابت على إشي، هذا الكرت اللي بيشير له. يعني في شخص بحب، شخص صادق من قلبه، شخص رايح على أشياء تانية، يشوف علاقات تانية، ممكن يشوف حياته، يشوف، مش مهتم. بالنسبة لهذا الكرت هون عم يعطيني أحيانا نسبة حظوظ بالنسبة للبعض إذا بدك ترجع بعلاقة مع هذا الشخص. فممكن البعض يكون في عنده فرصة تانية مع هذا الشخص، بس زي ما حكيت يعني في عندي شخص هون مهتم بحاله وبشؤونه وبحياته، وشخص عم بفكر وقلقان وحزين، ويعني في حب عند طرف أكتر من التاني، احتمال عند البعض. أنا حكيت إنه هاي قراءة عامة ومش شرط ينطبق على الكل، وممكن زي ما حكيت هون يكون برج الجدي والعكس صحيح. هاي الكرت عم بشير إنك حاول تكون إيجابي بالنسبة لحب حياتك أو حياتك العاطفية، فكر بإيجابية، خلي عندك إيمان أكتر وإيجابية بالتفكير، لأنها رح تجلب لك الرومانسية بحياتك أو بعلاقتك العاطفية. بتصور هذا الإشي منطقي بالنسبة للأشخاص اللي عم بيفكروا هيك. حتى لو تركت هاي العلاقة ممكن البعض يئس من الحب أو طلع يعني بحالة صدمة، ما بده حب جديد أو علاقة جديدة. فهون النصيحة إنه ما في داعي تسكر الأبواب وتعيش بالقلق والتفكير اللي هون. اتعرف على ناس وكون إيجابي وحب الحياة وفكر بإيجابية وآمن بالحب وبالحياة الرومانسية ورح تحصل عليها. يعني بتصور هون الكرت واضح إنه اسأل الأصدقاء إنهم يساعدوك، تقبل الدعم من الآخرين أو اسأل دعم الآخرين. إذا بتحس حالك وحيد وعازل حالك طبعا عن الناس، حاول تكون بين مجموعات، حاول تنشط حياتك الاجتماعية، تطلع مع أصحابك، تطلع من هذا الجو اللي هون، لأنه طول ما أنت بهذا الجو حتى لو حاولت تكون إيجابي، بس وجودك بين أشخاص بحبوك، بين أصدقائك، رح يساعدك أكتر. ممكن من خلال الأصدقاء تتعرف على حب جديد كمان، من خلال طلعاتك معهم، اجتماعاتك معهم، مناسبات الاجتماعية. ممكن هذا الإشي يقدم لك الدعم، أكيد رح يقدم لك الدعم، وممكن يقدم يعني يجيب لك.